سلامتكم، مرحبا بكم الناس اللي تابعوا فينا الكل على راديو FM. هذا موعدكم مع كلام في الليل كالعادة نواصلوا معكم من توا التسعة و11 دقيقة وين ما تابعوا فينا على لي زوند نتاعنا على الباج فيسبوك على اليوتيوب وعلى EFM TV على الرابسات. هذا موعدكم على البرنامج الاجتماعي اللي يمتد معكم طوال ساعتين من البث الإذاعي من توا حتى ل 11 تاع الليل. في كل مرة نطرحوا موضوع قد يهمكم أو يهم فئة من الأشخاص اللي حواليكم. كلكم تنجموا تتكلموا وتشاركوا في المواضيع المطروحة في هذا الموعد. زوز أرقام مجرى لذمتكم، أولهم 31 380 ألف. هذا الرقم نجم نخليكم تكونوا حاضرين معنا في المباشر وتتفاعلوا معنا. كذلك رقم آخر وهو رقم خاص ببرنامج كلام في الليل 58 550 706، ومن خلال هذا الرقم تنجموا تقترحوا مواضيع كيف تنقدوا وتشاركوا في إطار هذا الموعد. كل مرة نطرحوا موضوع واحد علاش لتأطير كل الاتصالات الهاتفية اللي تكون حاضرة معنا في هذا الموعد. في البداية كما عودناكم وفي الانطلاقة زميلتنا سهاب بن براهم تقدم لكم تقرير يخص موضوع حلقة اليوم. نسمع مع بعضنا وراجعين. موضوعنا لليوم في كلام في الليل تجارة الأعضاء. ظاهرة تجارة الأعضاء موجودة في بلادنا تونس، لكن الأدلة مفقودة. بالرغم أن السلطات الرسمية في تونس ما عندهاش إحصائيات ومعطيات تدل على وجود حالات تجارة بالأعضاء البشرية في السبيطارات العمومية ولا في المصحات الخاصة، إلا أن المسؤولين بوزارة الصحة ومنظمات المجتمع المدني يأكدوا اللي الظاهرة هذه موجودة، لكن ما فماش أدلة قاطعة. في عام 1991 اصدر في تونس القانون عدد 22 المؤرخ في 25 مارس 1991 يتعلق بأخذ الأعضاء البشرية وزرعها، وينص على أنه الحرمة الجسدية للإنسان مضمونة وتخضع عملية أخذ الأعضاء البشرية وزرعها لأحكام القانون هذا. وبحسب القانون يجوز لغاية العلاج أخذ عضو من شخص متبرع قصد زرعه العبد آخر، ويشترط على المتبرع أنه يكون راشد وسليم المدارك العقلية. بالرغم من وجود القانون هذا اللي ينظم عملية التبرع بالأعضاء البشرية، إلا أنه ما كانش مانع الأنشطة تجار السوق السوداء اللي ولوا يستعملوا مواقع التواصل الاجتماعي للترويج للأعضاء البشرية وإسقاط برشا ضحايا يسرقوا منهم أعضائهم باش يعاودوا يبيعوها لأي شخص ثاني مقابل برشا فلوس. وفما تقرير دولي اصدر من الأمم المتحدة يقول إنه فما برشا توانسة أثرياء استفادوا من أعضاء بشرية تحصلوا عليها من السوق السوداء، وباش يتجنبوا القضاء يلتجئوا لتقديم الحصول على عضو بشري من السوق السوداء، على إنه الحكاية صارت بموجب رغبة في التبرع من شخص صاحب العضو، ويلجؤوا المتاجرين في الأعضاء البشرية لعالم الإنترنت باش يتموا صفقاتهم، والحكاية هي تحميهم من قبضة السلطات الأمنية. العقوبة في العمليات هذه تنجم توصل ل20 سنة حبس وغرامة مالية كبيرة برشا. أكدوا برشا خبراء أنه السوق السوداء للاتجار في الأعضاء البشرية ما زالت تنشط في تونس، بالرغم أنه الفراغ القانوني المنظم للتبرع ما عادش قايم. ويشيروا زيادة أنه التبرع بالأعضاء ظاهرة موجودة، لكن ما زالت ما تفشيتش بصورة كبيرة في تونس. وكشفت زيادة شبكة CBC الأمريكية في تحقيق عاود نشره اتحاد الصحافة الدولية أنه تونس من ضمن البلدان اللي تم فيها عمليات زرع أعضاء بشرية مسروقة ولا مشرية من مواطنين من دول أخرى، كما أنه الأجانب يجيوا لبلادنا باش يجريوا العمليات هذه. في أكتوبر 2020 باع تونسي كيلوتو في تركيا مقابل 50 مليون، وكشف الشاب هذا عن موقع إلكتروني تدير شبكة لتجارة الأعضاء البشرية، ويعرض على التوانسة مبالغ مالية كبيرة مقابل بيع عضو من جسمه. المواطن التونسي هذا يعيش البطالة والفقر، الحاجة هذه خلته يتصل بشبكة تجارة الأعضاء، أجرت له تحاليل ونحت له كيلوتو وزرعوها الإنسان آخر يحمل الجنسية الموريتانية. والغريب في الحكاية إنهم عرسوله بنت المنتفع بالعملية، على خاطر القانون لا يجيز التبرع بالأعضاء إلا للأقارب. ظاهرة تجارة الأعضاء في تونس ظاهرة غامضة وراها برشا أسرار وخفايا.
إذا هذا هو موضوع حلقتنا اليوم، التجارة بالأعضاء. شكون الشبكة اللي تدير تجارة الأعضاء هذه؟ شكون الأشخاص اللي يلتجئوا ويقوموا بالتبرع من أجل التجارة بالأعضاء؟ شكون زاد الأشخاص اللي يمكن قاعدين يتناولوا في شبكات معينة ويختطفوا في بعض الأحيان مجموعة من الأطفال واللي يقوموا بعملية تجارة الأعضاء؟ هذا من كل نقاط استفهام باش نحاولوا نحكيو فيهم، وانتم زاد تنجموا تكلموا وتحكيوا في إطار هذا الموضوع. 31 380 ألف و58 550 706. كما عودناكم منذ بداية العام الجديد، في كل مرة يكون حاضر معنا في الاستوديو مجموعة من الأخصائيين هوني في الاستوديو باش نحاولوا نحكيوا على مختلف الظواهر المطروحة، وكما قلت لكم زيادة كل مرة نطرحوا ظاهرة باش كلكم تشاركوا ونقطروا الاتصالات الهاتفية. تحضر معنا خلود شباح، باحثة في علم الاجتماع. مرحبا بك. مرحبا بكم، ميرسي على الاستضافة. وتحضر معنا دكتور مروة بن عارفة مختصة ومعالجة نفسية. مرحبا بك. أهلا وسهلا. مرحبا. إذا اليوم موضوعنا زين نذكركم الناس اللي تحت بينا توا التجارة بالأعضاء. كلكم تنجموا تحكيوا وتفضفوا وتحكيوا خاصة على تجارب متاعكم في إطار الساعة الثانية من هذا الموعد. إذا في الإخراج عنا كجة، في الإعداد سهى بن براهم، وفي EFM TV إذا يحضر معنا إيهاب. ماشي نفاصل وبعد راجعين باش نتواصلوا معكم. EFM أحلى راديو. رجعنا لكم في كلام في الليل 29 دقيقة وين ما تابعوا فينا. ما زلنا متواصلين في إطار هذا الموعد نحكيو على التجارة بالأعضاء. زين نذكركم بالنسبة للأشخاص اللي حاضرين معنا في الاستوديو من أخصائيين: خلود شباح باحثة في علم الاجتماع، ومروة بن عارفة مختصة ومعالجة نفسية. في البداية خلينا نحكيو من الناحية التاريخية، وقتاش بانت ظاهرة تجارة بالأعضاء؟ معك أنت خلود. ظاهرة تجارة الأعضاء بداية عام 1970، واللي هي ولينا ما عادش نحكيو على زراعة الأعضاء من منطق تجارب وإلا من منطق تبرع، ولينا نحكيو على تجارة. واللي يقول تجارة يقول بيع، شراء، أطراف، سعر، فما نيغوسياسيون، تفاوض، فما تفاوض. والتجارة تنجم كيما تكون مشروعة وكيما تنجم تكون غير مشروعة. وهنا تجارة الأعضاء هي تجارة غير مشروعة، ماهيش كيما التجارة العادية فما سلع وبضائع. هنا نحكيو على أشخاص اللي هما قاعدين يتاجر بهم بالأعضاء. تجارة الأعضاء هي تابعة تجارة البشر اللي فيها الاستغلال الجسدي، فيها استغلال معناها لي سيرفيس متاع العباد وكل شيء. دونك هذاك علاش هي غير مقبولة اجتماعيا وغير مقبولة زيدا قانونيا، على خاطر نتمتعوا نستفيدوا من جسد الإنسان ونبيعوا الأعضاء متاعه عن طريق خلسة وبشكل سري غير منظم. هذاك علاش هي ظاهرة، وعلاش هذيك هي ظاهرة غير شرعية. هي أكيد من الناحية القانونية هي تعتبر جريمة، لكن لازمنا نفرقوا هوني بين زوز وضعيات. بالنسبة للأشخاص اللي عاطين لاكور نتاعهم، عاطين لابروباسيون نتاعهم، عاطين الموافقة في التجارة بالأعضاء، مثل كما سمعنا في التقرير بكري، الشاب اللي انضم إلى شبكة سرية على طريق الإنترنت اللي يبيع عضو من الأعضاء متاعه اللي هي الكلية متاعه. هنالك زادة اللي شبكات اللي تختطف في بعض الأحيان بعض الأشخاص أو بعض الأطفال حتى تقوم بالتجارة بالأعضاء هذه. وهني يفرق الموافقة والغير الموافقة. أولا نحب نفرق بين زوز مصطلحات: بالتجارة بالأعضاء وبالتبرع. التبرع هو وقت الشخص يوافق على أنه يعطي عضو أو جزء من العضو متاعه وما يكونش فما مقابل مادي. كي تبدأ فما مقابل مادي وقتها نحكيه على تجارة. التجارة بالأعضاء نجم تكون عن طريق عدة طرق. نجم تكون الاختطاف، وأكثر فئة متعرضة للاختطاف هم الأطفال. كما ينجم يكون السرقة متاع الأعضاء، خاصة الجثث وإلا العباد اللي تحكموا بالأعدام ولا حاجة واللي ما تتمش أخذ الجثث متاعهم. نجم تكون زادة السرقة أثناء عملية جراحية في المستشفى الخاص أو العمومي، تصير السرقة متاع العضو من العضو متاع الشخص هذاك هنا دون الموافقة متاعه. ينجم يكون زادة التجارة بالأعضاء عن طريق الابتزاز، اللي هنا العبد يبتزوه ولا يبتزوا الأسرة متاعه باش ياخذوا الأعضاء ومن بعد تتم التجارة متاعهم.
هنالك زاد من يقومون بتغيير الشخص، بمعنى انه يطلبوا منه انه ياخذوا من عنده عضو من الاعضاء بمقابل مبلغ مالي يكون لا باس به. زاد انه الشخص يتغير، خاصه وقت اللي الظروف الماديه نتاعو ضعيفه نوعا ما. ديجا الأشخاص اللي هما ظروفهم الاجتماعية تعبة وإلا عندهم نسبة تعلم ضعيفة ولا عندهم أمية، هما أكثر العباد اللي هما يستقطبوهم تجار الأعضاء ويستغلوا الوضع متاعهم وثقافتهم المحدودة وعدم وعيهم باش هما كما قلت أنت يغروا بيهم باش هما يبيعوا الأعضاء متاعهم. وساعات عملية البيع هذه ما تكونش كاملة، معناه الشخص ينجم يكون يتحايلوا عليه أبار إنه ياخذوا له العضو، ينجم يتحايلوا عليه ما يعطيهوش المبلغ ولا يعطيه المبلغ ناقص، والا ما تتمش الرعايه الكامله. معناه ناخذ من عندك العضو ومن بعد ما نعملش رعايه صحيه، ما نتبعش الوضع نتاعك، ومن بعد تولي فما اثار سلبيه وانعكاسات سلبيه على صحه وعلى نفسيه العبد اللي اعطى العضو نتاعه. اكيد باش نرجعوا نحكيوا على الانعكاسات السلبيه، لكن اكثر الدول اللي متواجده فيها الظاهره هذه خلود ظاهره تجاره بالاعضاء هي ظاهرة التجارة بالأعضاء هي ظاهرة عالمية وما فماش مجتمعات خليت منها. أما النسب تتفاوت من دولة إلى دولة حسب القوانين، حسب الظروف الاجتماعية. كما قلنا مثلا الهند تتصدر البلدان وديجا هما عندهم 70% تحت خط الفقر، تنتشر فيها برشا تجارة الأعضاء. عنا زيادة بريطانيا، عنا الصين، عنا دول جنوب شرق آسيا، عنا أمريكا اللاتينية، عنا الأردن، وعنا زيادة مصر اللي هي من الدول العربية اللي ياسر منتشر فيها التجارة هذه خاصة في الضواحي. ومن الأسباب بالحق اللي هما تنتشر هو الفقر، هو عدم الإحاطة بالعباد هذوما. في الدول العربية هي مصر تحت المرتبة الثالثة عالميا. على حسب الدول اللي قدمتهم لنا خلود نلاحظوا انه كيما الصين كيما الهند كيما مصر معناتها فما سور بوبولاسيون، معناتها فما عدد سكان يبدا كبير. كل ما عدد السكان يمكن يبدا كبير كل ما ظاهرة الفقر تكون متواجدة، كل ما هذه الظواهر كيما التجارة بالأعضاء تكون موجودة. تقريبا ما زلنا باش نرجعوا نحكيو معاك، لكن باش نلتجأ المختصة ومعالجة نفسية مروة بن عرفي باش نحكيو على شخصية الشخص اللي يتاجر بالأعضاء، وخاصة النفسية اللي يكون عليها واللي تعطيه الشرعية إنه يتاجر بالبشر ويتاجر بالأعضاء. انت لهنا تحكي فرح على التاجر والا اللي التاجر فوالا كيفاش انا قلت لك الشرعيه انه تخليه يتاجر بالضبط. دونك هو ان بروفيل بسيكولوجيك ديفايون. فما ان بروبليم على خاطر الانسان يوصل يقوم بحاجات خطيره ممنوعه تهدد الانسانيه، ما ينجمش يكون ان بروفيل بسيكولوجيك نورمال. سيغتانمون فما دي بروبليم اللي هما كانوا لاتون وظهروا من بعد. ينجم يكون الشخص هذاك تعرض للابتزاز، تعرض للعنف، تعرض للهرسله، تعرض للاغتصاب، تعرض للتحرش. دي بروفيل بسيكولوجيك بيان ديتيرميني هما اللي يمشيوا للحاجات الممنوعه كيف ما تجاره المخدرات، تجاره السلاح، وزاد كيف التجاره بالاعضاء. دونك دي بروفيل بسيكولوجيك على باز هما عندهم دي بروبليم. لي بروبليم هذوكم يظهروا من بعد تليكا في الشوا نتاع الميتيي، على خاطر هذه الخدمه باش نحكيو على تاجر نحكيو على خدمه ممنوعه، على خدمه خطيره تهدد الانسانيه، محرمه من جميع الاديان كيف القوانين. معناها لازمها بروفيل بيان ديتيرميني اللي يكون فيه الجانب الكريمينال يكون فيه متطور اكثر، النزعه الاجراميه تكون متطوره في البروفيل بسيكولوجيك هذايا اللي تفتقد للمبادئ والقيم الانسانيه لانه عمل لا انساني. باغ كونتر كان تحب نحكيو على البروفيل البسيكولوجيك نتاع الشخص اللي قبل باش نرجعوا له النقطة هذيك نرجع شوية لأنه نحب قبل كل شيء نحاول نزيد نفسر للناس يسمعوا فينا كما فسرنا إنه فما فرق بين التجارة بالأعضاء والتبرع بالأعضاء. التبرع بالأعضاء هو إنه تسمح قانونيا إنك تعطي العضو متاعك من غير مقابل مالي، غير التجارة بالأعضاء اللي هي تكون في ضمن شبكة منظمة واللي هي تعتبر جريمة
واللي يفرضوا عليك انك تبيع عضو متاعك بمقابل مالي، والا يقوموا بجرائم اخرى تكون ان باراليل، واللي هي اختطاف والا السرقه والا التغرير والا غير هذا، اللي يخلي الشخص بصفه غير اراديه انه يعطي عضو وياخذ مقابل مالي او لا ياخذ مقابل مالي بالنسبه للشخص اللي يعطي العضو نتاعو. تقريبا فسرنا النقطه هذه، حكينا على الدول المتواجده فيها الظاهره هذه. شنو اهم الاعضاء اللي يتم التجاره فيها خلود؟ احنا كي نحكيو على تجاره نحكيو ناخذوا عضو حي، وهذا اللي يفرق بين التبرع، خاطر بالتبرع تنجم تاخذ جزء من عضو ولا انسجه اللي هما قاعده تتجدد. باغ كونتر في التجاره تاخذ عضو حي. احنا في ثقافتنا نعرفوا اللي اكثر الحاجات اللي فيهم تجاره هما الكلى، اما فما برشا اعضاء اخرين وكل عضو وسومه كما نقولوا نحن، وحسب السوق وحسب التفاوض كما قلنا. عندنا اكثر الاعضاء اللي يتم فيهم التجاره، عندنا القلب، الكبد، عندنا الكلى، عندنا الحيوان المنوي بالنسبه للرجل، والبويضه بالنسبه للمراه، وعندنا زاده الخصيه والرحم اللي يتم فيهم التجارة. وكل واحد وكما قلت لك كل واحد وسومه، خاطر في مثلا نسمع ب 30 مليون 40 مليون 100 مليون، يعني كل عضو والخاصية متاعه هو حسب السوق حسب السوم حسب الاحتياجات وكل شيء. تقريبا الأسعار بين 30 40 حتى 100 ألف، حتى 100 أكثر، هو والعضو هو والسوق مثلا. خاطر فما بعد كان تحب نحكيو على فما ما يسمى بالسياحة في تجارة الأعضاء، معناها العبد اللي باش يعطي المانح للعضو يكون مثلا في بلد، واللي باش يتقبل العضو يكون في بلد آخر، كما الحالة اللي سمعناها متاع التونسي اللي يسافر لتركيا. دونك نحكيو على سياحة كاملة، وحسب السعر في البلد ذيك اللي هو باش يتقبل العضو، حسب لي نيغوسياسيون، وحسب زاده ليتا فيزيك زاده. خاطر النساء والأطفال هما أكثر عباد تصير فيهم التجارة، وأكثر معناها كاتيجوري داج هما ما بين الصغار، والا في الرجال عندنا ما بين 20 و40 سنه. دونك تدخل فيها برشا اعتبارات ثمن وكل، ما هذم هما اكثر الاعضاء اللي تم فيهم تجاره، الكلى والقلب والحيوان المنوي. خصائص الضحايا او المجني عليهم بالنسبه للاشخاص اللي كما حكينا يقع التجاره باعضائهم. العباد اللي يتم استدراجهم للتجارة وإنهم يعطيوا الأعضاء متاعهم، هما عباد يعانيوا كما قلنا من الفقر، عندهم ديون. هذوما العباد بسهولة إنه هما يتم استدراجهم ويتم إقناعهم عملية البيع. هما زيدا عباد عندهم جانب الطمع، على خاطر كما نعرفوا تجارة الأعضاء كما قلنا المبالغ هذوما راهي تخلق عند العبد كثقافة الربح السريع. معناها أنا كي باش نبيع العضو متاعي باش نبلغ مبالغ، باش ناخذ مبالغ طائلة اللي هما ما نجمش ناخذهم مثلا كي باش نخدم قداش من عام ولا نخدم كذا. دونك في شخصية العبد اللي هما يبيعوا الأعضاء متاعهم هو الطمع. فما زيادة عباد يتخلصوا ويحبوا يتخلصوا من الذات، ولا إلا عندهم علاقة كما نقولوا احنا كونفليكتويل مع رواحهم وعلا مع أجسادهم، وإلا يعيشوا زيادة في دي مومون ديفيسيل يخليوهم معناها ما همش ياسر كما قلنا احنا شادين في الدنيا كما قلنا احنا. زيادة هما العباد اللي عندهم نقص في الأهلية، والهذوما برشا عباد تجار يستغلوهم. العباد كما قلنا احنا مونتالمون ما همش عندهمش التهيئة الكاملة، ما عندهمش التهيئة الكاملة. هذوما يسهل برشا إقناعهم بأن أنهم يبيعوا الأعضاء متاعهم. كذلك العباد اللي ما عندهمش وعي كامل بعملية التجارة هذية، بالمخاطر متاعها، بالأسباب متاعها وكيفاش، والعوارض الجانبية متاعها. هذوما عباد بسهولة يتم استدراجهم للبيع الأعضاء متاعهم. زيدا العباد اللي هما ما همش عندهم ان ديزيكيليبر، معناها عدم استقرار عائلي، اللي ما عندهمش الإحاطة اللازمة، دونك فاسيلمون يقع استدراجهم. كذلك فما فئة أخرى اللي هي ياسر معناها يعانيوا وياسر تتم معناها أخذ الأعضاء متاعهم، اللي هما أطفال الشوارع اللي هما يتم اختطافهم
واخذ الاعضاء نتاعهم، واللي هما يكونوا اكثر سهوله بالنسبه للتجار انه هما يستقطبوهم وان هما يبيعوا اعضائهم بكل سر، لانه ما عندهمش احاطه عائليه وما فماش حتى حد شكون يسال عليهم. هذا محور الفيلم الاخير اللي خذا ضجه كبيره، الفيلم التركي في فراسي، يظهر لي بالنسبه لاطفال الشوارع اللي يتم استدراجهم وياخذوا ويقوموا بالتجاره بالاعضاء نتاعهم. هذه تقريبا خصائص الضحايا والمجني عليهم. فقط باش نرجع لك دكتور مروه بن عرفي فيما يخص الجانب النفسي، انا جيناه الجانب النفسي بالنسبه للاشخاص هذم اللي يتم استدراجهم، سواء كان خلينا نفرقوا بين صنفين. بالنسبه للشخص اللي هو بصفه اراديه متطوع يعطي او يبيع بصفه اخرى عضو متطوع، يعني يعطي ما فماش فلوس. لا نحن نحكيو على التجاره بالاعضاء، ما نحكيوش على التبرع. ما فماش تطوع، اذا هو يبيع عضو من الاعضاء نتاعو، والا الشخص اللي يتم استدراجه وياخذوا له بكل سريه، يمكن تنويمه او اختطاف او قتله، وياخذوا له كليه والا مثل هذه الاعضاء اللي سميتها بكري خلود اللي يتم التجاره فيها. دونك هما كيف ما كانت تحكي خلود دي بروفيل بسيكولوجيك بيان ديتيرميني و تري فراجيليزي. هما فراجيل سور تو لي بلان، سوا سور لو بلان مونتال. قالت لنا خلود اللي هما ناس معروفين انه مستوى الذكاء نتاعهم والثقافه نتاعهم باش يكون محدودين في الذكاء وفي العلاقات الاجتماعيه، يعني صعيب انهم يميزوا بين الوضعيه اللي عاديه والوضعيه اللي تمثل فيها خطر على حياتهم. على خاطر انا كيف نبدا عندي مثلا زوز كيلاه مش كيف ما نبدا واحده بركه، كيف نبدا واحده بيان سور فما ريسك وانها باش تتعب اكثر، وفما زاد ريسك نتاع وفاه، معناها ريسك الحياه. انا كان نقبل العمليه هذه باش نحسن جوده الحياه نتاعي، فانا فهمت الكونسيبت بالغلط، لاني بكل واحده فما امكانيه وانها تتعب اكثر، وبيان سور باش نموت مانيش باش نجم نقعد محافظ على حياتي. دونك بطبيعتهم الناس هذوما اللي يحبوا معناها حاجات كيف من هكا، بطبيعتهم مستوى الذكاء نتاعهم باش يكون محدود، والا يعانيوا من اضطرابات نفسيه. كيف فما مشكل في الاحاطه الاجتماعيه. الناس هذوما دي بروفيل قلنا سواء باش يكونوا اطفال الشوارع، سواء باش يكونوا ناس ما عندهمش معناها الناس محيطين بهم وقاعده تفيق فيهم وتوعي فيهم، ولكن هما بالاساس البروفيل اللي نشوفوه هما عباد عندهم مشكل مع ذواتهم، عندهم تقدير سيء، والا صوره للجسد نتاعهم سلبيه جدا، صوره خايبه. على خاطر احنا نعرفوا انه منذ الصغر معناها من لاج نتاع 3 تبدا تتشكل ليماج دو كور. دونك هذوما ما همش في حاله تصالح مع البدن نتاعهم مع الجسد نتاعهم، ويمكن القلق هذايا اللي يصير لهم مع رواحهم مع ذواتهم هو اللي يخليهم بيان سور يوافقوا انهم يدخلوا في سيركوي نتاع من النوع هذايا اللي فيه التجاره نتاع الاعضاء. حبيت نقول هنا راهو انعدام الثقه بالنفس والتقدير السيء للذات ولك الصوره ولك البدن اللي انا عندي في المخيله نتاعي. خاطر كل انسان يحب روحه كامل، كل انسان يحب روحه مزيان، كل انسان يحب البدن نتاعو احسن، والا الصوره الذهنيه على الاقل ليماج اللي عنده تكون احسن ما فما. اذا كان فما ديفايونس فما ان بروبليم باش يظهر في سلوك معين، يعني انت تنجم كيف تراه الانسان هذيك تقول الساعه ما يظهرش، الساعه يظهر محلاه، سوف كو هو من داخل قاعد يستبطن في حاجه كي نو فا با، ماهيش عاديه، فما ديفايونس فما خلل، والخلل هذاك ظهر في سلوك معين اللي هو وافق انه يبيع العضو نتاعو والا يبيع جزء من العضو نتاعو. هو في مخه في تعلة انه باش يحسن، مثلا اذا كان نحكيو الفقر هو سبب باش يحسن الوضع الاجتماعي نتاعو، ولكنه ما يعرفش لو ريسك. على خاطر التجاره هذه بالطبيعه تتم في ظروف في النوار، دونك تتم في ظروف خايبه ياسر، انه فما ريسك ما يلقاش الرعايه اللي كانت تحكينا عليها خلود، الرعايه الصحيه، فما ريسك وانه هو باش يتصاب بامراض معناها كيف ما فيروس السيدا وغيره اللي هي قاتله في خلالك النقل لانه ما يتمش في ظروف باهيه، وكيف زاد ينجم يكون ضحيه من الطمع نتاعو لانه ما يخوش المبلغ والا الاتفاقيه اللي صارت. دونك هذوما دي بروفيل بسيكولوجيك فراجيليزي فريمون سبيسيفيك على الاخر، لانهم يعيشوا في حاله نتاع حرمان، يعيشوا في حاله نتاع الم نفسي والم جسدي يخليهم يقبلوا الموافقه على حاجات من نوع هذا. هذا بالنسبه للاشخاص اللي يوافقوا انهم يتاجروا بالاعضاء نتاعهم في اطار بيع عضو
معين للتجارة به ثم نيل المرابح. هنالك بعض الأشخاص اللي يتم اختطافهم. هنالك بعض الأشخاص كما قالت بكري خلود ابتزازهم بالنسبة لأطفال الشوارع اللي في بعض الأحيان يتم تنويمهم وأخذ الأعضاء متاعهم والتجارة بأعضائهم. هنالك زاد بعض الأشخاص اللي تحت عملية في إطار مستشفى وإلا مصحة خاصة يتم أخذ أحد الأعضاء متاعهم وما يفيقوش إلا بعد فترات معينة وصارت تحت عملية. يدخل مثلا على عنده كيس ينحيوا له كلوة ويتاجروا بالكلوة متاعه. الأشخاص هذوما من الناحية النفسية كيفاش بعد ما يتفطنوا أو يفيقوا حسن إذا تعرضوا لعملية خطف أو سرقة أو تنويم أو غدرة كيفاش وضعيتهم النفسية؟ سي تروماتيزون اكثر من نجموش نعبروا عليه اكثر من انستان تروماتيزم على خاطر حياتهم تحطت في خطر. وهذا لو ستريس بوست تروماتيك اثار ما بعد الصدمه لانهم الاشخاص هذوما هما ضحايا التجاره بالاعضاء لانه ما كانش ثم الموافقه نتاعهم. دونك هما لقاو رواحهم دي فيكتيم الناس اخرين حبت تستغل نتاعهم. دونك سور لو بلان بسيكولوجيك سي تروماتيزون سي تري دور حاجه صعيبه ومقلقه جدا جدا وصعيب التقبل نتاعها. فريمون لازمها حصص علاج نفسي وزاد حصص مطوله ماهيش متاع حصه واثنين على خاطر انت باش تخلي انسان يقبل الفيكو اللي التروماتيزون اللي صار عليه راهو ماهوش بالسهل. داكور دونك خدمه والناس هذوما بالطبيعه يعيشوا بعد دي ديفيكولتي بسيكولوجيك. اول حاجه ما عادش تكون عندهم ثقه في رواحهم ما عادش عندهم ثقه في السيستم اللي هما يعيشوا فيه. يولي عندهم العزله الاجتماعيه ما عادش ينجموا يقبلوا الكونتاكت سوسيال فاسيلمون. تلقاهم ما عادش يعطيوا الثقه ما عادش يحبوا يخرجوا ما عادش يحبوا يخدموا ما عادش ينجموا يرفضوا اي نوع متاع تعامل مع سواء مع شخص سواء مع مجموعه. كيف الناس هذوما تلقاهم ديما يوليوا خايفين اي حاجه اي علاقه باش يدخلوا فيها علاقه مهنيه ولا علاقه شخصيه معناها سي تروماتيزون يوليوا متقلقين على الاخر ما عادش ينجموا يكونوا بالسهل. وكيف ينجموا يوصلوا من العزله الاجتماعيه الى مرحله القلق والاكتئاب اللي تنجم تؤدي الى عزله تامه بيان سور باش تولي تظهر عليهم الديبرسيون فيو معناها الشيء اللي عاشوه لونغواس والا التروماتيزم اللي عاشوه. احكينا على خصائص الضحايا والمجني عليهم خلود. شنو هي الاسباب اللي تخليهم يمشيوا لنوعيه الاشخاص هذوما اللي عندهم الخصائص اللي حكينا عليهم سواء كانت نفسيه او اجتماعيه كما تفضلت وحكيت؟ الضحايا متاع التجاره هذوما هما دي بروفيل كما قلنا سبيسيفيك ويعيشوا أوضاع اجتماعية واقتصادية ونفسية معينة. الأشخاص اللي عندهم فقر وإلا عندهم ديون كبيرة وإلا ما عادش ينجموا يجيبوا متطلبات الحياة يكونوا فريسة سهلة للتجارة هذه. زيدا فما ارتفاع في معدلات زراعة الأعضاء معناها البزوان كثر للأعضاء هذوما اللي هو خلى التجارة كثرت. معناها برشا ولينا نستحقوا عمليات برشا معناها الحالة الصحية متاع برشا أعباد دهورت اللي هو خلينا نستحقوا برشا عمليات زرع. زاد معدلات البطالة واللي هي خلات برشا يلتجئوا للحاجة هذه باش يربحوا المال في عوض المهن خاطر هما ما قاوش خدمة وإلا خاطر ما كملش تعليمه خاطر العباد اللي تاجر في الأعضاء متاعها يتمتعوا بدرجة التخلف معناها عندهم أمية ما همش واعيين بخطورة العملية هذية بالانعكاسات متاعهم كل شيء. دونك المتسربين من الدراسة زادة اللي ينقطعوا مبكر هما زادة من العباد اللي تتم التجارة بالأعضاء متاعهم. زادة الظروف الأسرية اللي هي واحدة من الأسباب اللي تخلي الظاهرة ذي ترتفع. الانفصال وإلا الطلاق يخلي الأشخاص معناها ما عندهمش الإحاطة النفسية والاجتماعية ما عندهمش وعي ما فماش رقابة من الأسرة شكون تخالط شكون مشيت وين جيت ما فماش توعية على قيمته متاع بدنه قيمة الأعضاء متاعه اللي هو عنده حق إنه يعيش بكرامة إنه هو ما يبيعش الأعضاء متاعه واللي هما أعضاء والكل متاعه متكاملين باش يأدي وظائف متاعه. دونك الظروف الأسرية كما التفكك الأسري كما الانفصال وكل ينجم يكون أحد الأسباب. زاد الاستعمال متاع وسائل الاتصال والتواصل خاطر التكنولوجيا سهلت عملية التجارة وخذت التجارة هذه أشكال أخرى ولا نحكيو على جريمة منظمة نحكيو على بلدان نحكيو على دي سيت اللي هما تصير فيهم الطلب والعرض والنيغوسياسيون
والاستعمال السيء كما نقولوا احنا والا الخاطئ للوسائل التواصل الاجتماعي والانبهار بالليسيت هذوما والوسائل الاقناع عن طريق الليسيت هذوما يكون احد الاسباب انه تزيد ترتفع نسبه الظاهره هذه. به تفضل دكتورة. يمكن حبيت زيدا نذكر في حاجة، هي زيدا تطور زراعة الأعضاء وتطور الطب. هذه من ضمن السلبيات اللي خلت تجارة الأعضاء تكثر أكثر، لأنه هي إيجابيات وقت اللي نحكي على التطور في الجانب السلبي. إذا كان ياخذوا التطور الطبي في الجانب السلبي، لأنهم المتورطين أكثرهم باش يكونوا أطباء، وهما اللي باش يقوموا معناها بنزع الأعضاء وإلا إعادة زرعها. دونك من الجوانب السلبية اللي للتطور الطبي هي كيف إنه نستعملوه أكثر وتظهر التجارة هذه أكثر. حاجة أخرى زادة اللي هي كثرة الأمراض. توا قاعدين نشوفوا إنه فما أمراض جديدة قاعدة تظهر، وهذه بالطبيعة باش تسهل وتكثر في عملية التجارة بالأعضاء. كيف الظهور طبقات اجتماعية جديدة، ولات عندنا الأثرياء برشا والفقراء برشا. داكوغ، دونك ما فماش اكيليبر سوسيال، وبطبيعه الحال لهنا وين ما يظهر عندنا السوق نتاع العرض والطلب، يعني فما شكون يشري، دونك انا نجم نبيع ونجموا نعملوا نيغوسياسيون في السوق. يظهر لي هذه زاده من الاسباب اللي تدخل واللي خلات الظاهره هذه تكون معناها موجوده اكثر. وزاده كيف نحكيو على التكنولوجيا والايجابيات نتاعها من السلبيات نتاعها، وانه العصابات هذه والا لانه يصير في شكل مجموعات ومنظمه، ولات بالانترنت وبالشبكات فما مواقع وفما طرق للتواصل وفيها اسهل. كيف خلينا نحكي لك زاده على التجاره، حتى تطور التجاره وكلامبور اكسبوري تو سا، وهذه حاجات كلها ساهمت وسهلت التجاره بالاعضاء، لانه ولات التنقل ولات فيسع سورتو كيف نعرفوا احنا لي تكنيك والا لي مويان اللي باش نحفظوا بهم الاعضاء هذوما باش ما يوقعش الاتلاف نتاعهم، لانه انت باش تنحي العضو من شخص وباش تعاود تزرعه لازم يتحط في دي كونديسيون بيان ديتيرميني باش ما يموتش وباش ما نخسروهش. دونك برشا وسائل تطورت والناس عرفت الوسائل هذه سورتو كيفاش نستحفظوا على كل اعضاء، هي اللي خليتها تزيد اكثر. اللي نفهم انه بالنسبه للتجاره بالاعضاء اساسا الاشخاص اللي يقوموا بالعمليات هذه نزع عضو معين من جسم شخص لنقله في ظروف معينه، في بعض الاحيان لازم في بروده درجه بروده تكون معينه. هما اطباء او اخصائيين في المجال ينجموا يكونوا بالطبيعه، لان هي عصابات دونك باش تكون متكونه من برشا اشخاص ومن برشا مجموعات، بالطبيعه باش تكون فيها اطراف معناها برشا اطراف متداخله، وبطبيعه الحال باش يكونوا فيها من اهل الاختصاص، لانهم هما اللي باش يعطيو خريطه الطريق بتاتخ. وهذايا ما اثبتته البحوث الكل والمجلات الكل، وانه فما التورط نتاع الاطباء معناها واهل الاختصاص في كل معناها حاجه من النوع هذا. وهي تجاره يعني باش يكون فيها برشا يعني أطراف. مش اي شخص قادر انه يقوم بعمليه، قادر يفتح وينحي ويحط يعاود يزرع، دونك بالطبيعه لازم يكون متكون في المجال هذا، عنده تكوين. أكيد ما زلنا باش نتواصلوا معكم الناس اللي تابعوا فينا كل. فقط نذكركم في موضوع حلقتنا اليوم نحكيو على التجارة بالأعضاء. وين ما تابعوا فينا كلكم تنجموا تشاركوا في إطار الموعد هذايا على زوز أرقام مجعولة على ذمتكم، 31 380 ألف هذا رقم الفيكس لإيفام، ثم على ذمتكم رقم الجوال الخاص ببرنامج كلام في الليل اللي هو 58 550 706، واللي من خلاله تنجموا تقترحوا مجموعة من المواضيع تلقاوها مطروحة في المواعيد الجاية زادة. لكن اليوم تنجموا تتكلموا على الرقم هذايا باش تشاركوا في إطار موعدنا، باش نمشيو مع بعضنا فاصل ومن بعد راجعين باش نتواصلوا معكم. أحلى راديو. رجعنا لكم في كلام في الليل. الناس اللي تابعوا فينا الكل، إيهاب في إيفام تيفي، كوجا في الإخراج، وسهيب براهم في الإعداد وفي استقبال اتصالاتكم على 31 380 ألف 58 550 706 باش تحكيوا على التجارب متاعكم، باش تعطيوا رايكم زاد في إطار هذا الموضوع التجارة بالأعضاء. ما زلنا باش نحكيوا على الأشخاص اللي يتاجروا بالأعضاء، هل عندهم خصائص معينة؟ فقط نحب نذكر الناس اللي قاعدين يتابعوا فينا تحضر معنا كل من خلود شباح باحثة في علم الاجتماع، ومروة بن عارفي مختصة ومعالجة نفسانية. السؤال مطروح لك انت خلود. الاشخاص اللي يقوموا باقناع اشخاص اخرين انهم هم يبيعوا الاعضاء نتاعهم، عندهم اول حاجه قدره في الاقناع.
عندهم زادة قدرة إن هما كما قلنا احنا يديكتيو الأشخاص هذوما اللي يسهل إقناعهم. عندهم زادة شبكة من العلاقات كبيرة اللي وعندهم زادة سرية، وعندهم كما قلنا احنا حرفية في الحاجة هذية، معناها يعرفوا كيفاش يقوموا بالمهنة هذية، إقناع الناس، التنسيق بيناتهم وبين الأطباء بشكل سري، على خاطر هي جريمة كما نقولوا كما نعرفوا احنا. دونك عندهم الحرفية وعندهم السرية وعندهم قدرة كبيرة على الإقناع وعلى التفاوض. تقريبا حكينا زاد على الجانب النفسي بالنسبة للأشخاص هذوما. هل بالنسبة للأشخاص اللي تعرضوا لمثل هذه الجريمة قادرين إنهم يمتدوا في الجريمة للآخر؟ معناتها بمعنى إنه شخص مثلا تعرض للتجارة بالأعضاء متاعه بصفة غير إرادية، قادر غدوة إنه هو يتاجر بأعضاء الغير بطبيعة الحال، لأنه هو بريديسبوزي، دونك هو صارت عليه الحاجة هذية، ومن علامات الألم النفسي وإلا القلق اللي عاشه باش يحب يخرج منه. يمكن في الوسائل، من ضمن وسائل العلاج اللي هو يعتبرها وسيلة علاج، اللي هو يدخل في السيركوي هذايا ويولي هو بيدو يحب الناس من الألم، يحبهم يعيشوا التجربة متاعه اللي هي تجربة مؤلمة على الآخر، هو عاشها وحسها وما وقعش التأهيل متاعه والا الاحاطه النفسيه به. دونك هو يكون زاد ينجم يكون دخل في السيركوي هذايا. مي سي تري غار فرح، على خاطر العباد هذوما فراجيليزي بطبيعتهم كيف ما حكيت من بكري، باش يكون عندهم عزله اجتماعيه، باش ينقص لو كونتاكت، باش تنقص ثقتهم في رواحهم، ثقتهم في المجتمع، ثقتهم في السيركوي، ثقتهم في الناس المحيطين بهم، باش يدخلوا يمكن في حاله نتاع قلق وحاله نتاع اكتئاب. وبطبيعه الحال كيف يدخلوا في حاله هذيا ما عادش عندهم التخمام وانهم باش يوصلوا ناس كيف من هكا. دونك فما لو ريسك، مي معناها ني با الفي والا ماهوش ظاهر برشا، باش يكون عند اقليه وانهم عاشوا التجربه نتاع الاختطاف والا سرقه الاعضاء وهما باش يعيشوها الناس اخرين. هما يسون فراجيليزي، يسون بريديسبوزي، مي اسكو باش يعملوا والا لا، معناها سي غار، خلينا نقولوا سي تري غار، لانه ليفينمون تروماتيزون اللي صار لهم ما كانش ساهل. داكوغ، نعطي اكزامبل بيتيتر باش نقربوا اكثر الصوره. كيف ما مجموعه من الاشخاص يبداوا في كرهبه وبعد تلك ويصير اكسيدون باغ اكزومبل سور 5 بيرسون يموتوا 3 ويقعدوا زوز. دونك الزوز اشخاص اللي قعدوا بعد الاكسبيريونس تروماتيزونت لانهم عاشوا تجربه نتاع موت، ميم سي هما منعوا قعدوا احياء، عاشوا تجربه نتاع موت، فقدوا ناس عزيز عليهم اللي كانوا هما معاهم. دونك بطبيعه الحال من بعد الاندماج والا التاقلم نتاعهم باش يكون صعيب بالامباكت نتاع الاكسيدون. سي كيف زاد الناس هذوما بالتروماتيزم اللي عاشوه صعيب شويه من بعد باش ينجموا يعملوا حاجات كيف من هكا. باغ كونتر لو كان نحبوا نحكيو على الدعاره كنوع من تجاره الاعضاء، دونك لهنا باش يكون اسهل، وانه الناس هذوما اللي عاشوا التجارب نتاع استغلال جنسي مقابل معين، وانهم يستقطبوا ناس اخرين باش يدخلوهم في الشبكه هذه، في الشبكات سواء بالانترنت سواء معناها في شبكات حقيقيه معناها موجوده غيالمون. دونك هذوما بطبيعه الحال هذه تعتبر تجاره، داكوغ، لانك انت باش تتاجر بالعضو معين في وقت معين بمقابل معين. دونك تدخل في تجاره الاعضاء. بوتيتر هذوما يكونوا اكثر عرضه وانهم يستقطبوا ناس اخرين اكثر من الناس اللي وقعت عليهم عمليه الاختطاف والا الابتزاز والا العمليه نتاع انه اخذوا لهم العضو نتاعهم بالموافقه والا من غير موافقه. دونك نحكيو على البروستيتيوشن، نحكيو على الدعاره بالضبط بمقابل اللي نجموا نعتبروها كتجاره بالاعضاء. هي من نوع من انواع التجاره بالاعضاء. داكوغ، دونك لانه يتم استغلال عضو معين في فتره زمنيه معينه، الرغبه معينه بمقابل معين. دونك الشروط نتاع التجاره الكل متوفره فيه. داكوغ، دونك هذا هو. لكن بالنسبه للضحيه اللي عايش في وسط عائله، اكيد الضحيه هو في حد ذاته باش تكون عنده اثار نفسيه صعيبه يعاني منها. وماذا عن عائلته او لونتوراج نتاعو؟ هو كيف ما قلنا من اول سي ان ايفينمون تروماتيزون، حاجه شوكونت، حاجه قويه. بيان سور كيف ما يكون عندها امباكت بسيكولوجيك على الشخص اللي عاشها، باش يكون عندها زاده امباكت بسيكولوجيك على لونتوراج نتاعو، على لي بروش، على الفامي، على لي بارون نتاعو. سي ان ايفينمون تروماتيزون فرح، ما نجمش نوصف لك اكثر، معناها حاجه قويه سور لو بلان بسيكولوجيك للشخص اللي عاشها. ولكن من بعد تلك فما بروسيسوس كامل سور لو بلان بسيكولوجيك يصير للي يوصل الشخص هذاك يعيش
عمليه الحزن ويعيش عمليه الحداد وبعد يتقبل الحدث هذايا كيف ما يصير ديسي. معناها لطف عليكم كيف ما وقت ما يصير حاله نتاع ديسي بالطبيعه من الاول باش نقولوا لا وعلاش كان انا وعلاش يصير فيا هكا، وبعد باش ندخل في حاله نتاع حزن بشويه بشويه وبعد نلقى في روحي قبلت ونقول هذاك هو. دونك سي لو ميم معناها بروسيسوس. فوالا الاشخاص هذوما يتقلقوا يثوروا على السيستم، ما يقبلوش اللي صار، من بعد يحزنوا، من بعد يقبلوا. وبيان سور ميم مالغري معناها لي زيفينمون تروماتيزون اللي نعيشوهم في حياتنا تستمر الحياه ما تقفش. وحتى لو كان احنا كنا عرضه والا تعرضنا راهو مش معناها الحياه باش توقف، بالعكس لازمنا نلوجوا على لي مويان اللي باش خلينا نتعالجوا، لي مويان اللي باش خلينا نتجاوزوا الحاجات اللي صارت ونخليونا زاده نوعيوا الناس ونحسوا. وسي تري امبورطون ان نحكيو في حاجات كيف من هكا، على خاطرنا استنسنا دي سوجي باغي هما تابو ما نحكيوش فيهم. وقد ما احنا ما نحكيوش قد ما نعطيو فرصه للناس اللي تستغل، الناس اللي عندهم هشاشه نفسيه وعندهم فراجيليتي باش يصير يوقع الابتزاز نتاعهم ويوقع الاستغلال نتاعهم، لانه ما ثماش توعيه وما ثماش تثقيف واحنا ما نحكيوش فين في دارنا. هذا كله نقول فيه راهو مش معناه باش نخوفوا صغيراتنا والا باش نعملوا ان معناها ان تروماتيزم، رد بالك يعيط لك واحد تهرب انسي دو سويت. دونك فريمون لهنا سي كيستيون دو دوزاج، مش ما نحكيوش بالكل ومش يقرب لك واحد مش نعطيو الثقه زاده بصفه كبيره. افكتيفمون برافو، هذا اش حبيت نقول، سي كيستيون دو دوزاج. راهو مش نعطيو الثقه 100% ومش نهربوا زاده 100%. دونك لازم ديما يكون عندنا دي مويان نعلموا الصغيرات كيف ما قالت لنا خلود، معناها النساء والصغيرات هما اكثر فراجيليتي. دونك نعلموهم احنا كي يتحطوا في دي سيتوياسيون كيف ما هكا اللي فيهم ريسك نتاع اختطاف والا ريسك على حياتهم، كيفاش هما باش يتصرفوا، كيفاش باش يتكلموا، كيفاش باش يطلبوا النجده، كيفاش باش يصيحوا يعيطوا، كيفاش باش يهربوا من الوضعيه هذيك، كيفاش باش يمشيوا يلتجئوا الاول شخص كبير يعرضهم باش يحتميوا به، وماذا بيهم كيف يمشيوا للشخص يختاروا لو بون بروفيل. داكوغ. دونك راهو كان نقعدوا هذايا نعتبروهم من لي سوجي تابو اللي ما يتحكيوش، هذايا يخلي التجاره تزيد ولي بورسنتاج يزيدوا ويخلي المبتزين يلقاو اكثر طرق واكثر دي تكنيك باش يتحايلوا على فوالا اكثر حيل. خلينا نحكيو فيه الموضوع هذايا هكاك. لي بارون يعرفوا انه لازمهم يوعيوا صغيراتهم، لازم يعرفوا انهم يحيطوا بهم، يخليهم يعملوا على ارواحهم، ما نقعدوش احنا نعملوا على الربح الساهي كيف ما قالت خلود. توا انا نرقد نبيع كل يولي عندي 100 مليون مثلا. دونك هذه من الطرق الخاطئه، هذه حاجات معناها سلبيه على الاخر، وتخلي الانسان تعلموا البخل وتعلموا التواكل وتعلموا انا قاعد والفلوس تجي. لا، راهي عقليه غلطه. اهم من هذا انه الشخص لازم يكون واعي بكل عضو من اعضاء جسمه، قيمه قيمه هالاعضاء هذيا، لانه فما الجانب التثقيفي اللي هو مهم جدا. مش صحيح عنا زوز كلاوي ونجم نعيشوا بكلمه واحده، لكن غدوه كان لا قدر ربي تصير لك مصيبه تنجم تمشي فيها. هو في حد ذاته عندنا زوز كلاوي باش غدوه واحد ينجم على الاقل يصير فما مجموعه من التوازن الجسدي اذا صارت انومالي او خلل في كلوه من الكلوات. مش معناتها راك باش تبيع عضو من اعضائك، لا. بالضبط. احنا استنسنا نعرفوا الكرهبه هذه قداش تسوى من مليون، والتليفون قداش من مليون، والسروال بقداش شريناه، والمونجيلا وانسي دو سويت. وما نعرفوش مثلا اللي البدن نتاعنا راهو احنا قاعدين ندوروا بمليار، قاعدين نتحركوا ببرشا فلوس واحنا مش عارفين القيمه نتاعهم. يمكن ما استنسناش نقيموا الكبد نتاعي قداش تسوى، وهذه من النعم اللي بالحق لازمنا نكونوا ممتنين عليها، على خاطر فما غيرنا يفتقدها مادام ثم تجاره. سكو هذه حاجات عند ناس محرومه منها وتحب تاخذها باسوام كبيره، تحكي 30 مليون 50 مليون توصل 100 مليون. دونك هذه حاجات نعم احنا عندنا لازمنا نحمدوا عليها ربي دون باغ، ونعرفوا كيفاش نستحفظوا عليها ونستغلوها كوم يلفو. ما نجمش نكون انا نعيش بكلوه واحده على خاطر باش تتعب اكثر، فما ريسك واني نمرض اكثر، المناعه نتاعي باش تطيح اكثر. دونك فما ريسك على حياتي. فريمون لهنا التوعيه نتاع لي بارون الصغيراتهم راها تبدا من الصغرى. داكوغ. سي توت ان بروسيسوس اللي لازمنا نحكيو فيه وما يقعدش ان تابو، بالعكس هذايا السوجي اللي يتحط على طاوله ونتناقشوه. باهي. خلود، اثار الجريمه. جريمة الاتجار بالبشر كما قلنا هي تمس شبكة كاملة. ما فماش شخص، ما همش أصلا زوز أشخاص اللي ياخو وإلا اللي يعطي فقط العضو. هو فما كما ذكرت الأطباء، فما اللي يناقشوا الأسوام وكل شيء. دونك الأثار متاعها على قد ما هي تشمل برشا أشخاص على قد ما الأثار متاعها تكون كبيرة. الأثار متاعها تنجم تكون اقتصادية، الأثار متاعها تنجم تكون اجتماعية،
ونفسيه زاد. بالنسبه للاثار الاقتصاديه عندنا تشجيع الشباب على الهجره والا على انهم الربح السريع والا على العقود الوهميه. العباد كما حكينا قبيله على كيفاش التجاره هي سياحه، نجموا يتشجعوا الشباب انهم هما يسافروا باش يبيعوا الاعضاء نتاعهم. زاد عندنا مشكل اخر وهو يتمثل في اثار اخر اقتصادي نتاع تجاره الاعضاء اللي هو ينخفض معدل النمو الاقتصادي. كذلك الدوله تولي عندها اعباء جديده في مجال الصحه، معناها تزاد لها اعباء اخرى تتحملها في توفير الرعايه الطبيه والاجتماعيه للعباد اللي تم أخذ الأعضاء متاعهم. بالنسبة للآثار الاجتماعية فما تزيد جرائم أخرى أبار معناها جريمة التجارة، جرائم كما الاختطاف كما الاحتيال كما النصب. معناها نوصل لمرحلة ما فماش أمن اجتماعي. كما قلنا العباد تولي تخاف كي تمشي للمستشفيات، كي تمشي تعمل عملية تقول لك يمشيش يسرق لي عضو، يمشيش يكون معناها التحليل اللي عطاوه لي مش صحيح، يمشيش ندخل أنا على حاجة نخرج ناقص كلوة ناقص كذا، يمشيش يتحايلوا عليا. فهمت؟ يخلق عند العباد خوف ويخلق كثقافة بتاع ما عادش عندي ثقة في الطبيب، ما عادش عندي ثقة في المؤسسة الصحية اللي هي تكون مؤسسة معناها ومهنة الطبيب اللي هي نوبل اللي هو نورمالمون ينقذ العباد ويساهم في الشفاء متاعهم. تولي تنعدم الثقة ويولي فما خوف ويولي كما قلنا فما جرائم جديدة اللي واحد كما قلنا يخرج الشارع يولي يخاف لا يتخطف، يخاف على بدنه، يخاف على روحه وكل شيء. فما زاد أثار على الشخص اللي هو يعطي العضو متاعه والشخص اللي ياخو العضو. بالنسبة للشخص اللي ياخو ينجم يشعر بالندم واللي هو يخليه ينجم ألونتيغم يدخل في اكتئاب، ونعرفوا المختصة هي تعرف الاكتئاب ينجم من لي كونسيكونس نتاعو اللي هو ينجم يوصل حتى للانتحار. نجم عملية الزرع ما تكونش ناجحة، معناه الألم النفسي والجسدي يكبر على خاطر العملية هي سرية، دونك نجم يكون العضو ماهوش كومباتيبل وتفشل عملية الزراعة. زاد الشخص اللي هو أعطاه العضو نتاعو ينجم يحس بالندم، ينجم يتم رفضه عن طريق عائلته وإلا أقربائه وقت اللي هو يقول اللي هو قام مثلا بيع حتى الأقارب معناها الأقارب نتاعو اللي هو قام بيع ولا كذا، على خاطر كما نقولوا نحن الحاجة هذه هي وصم، معناها ماهيش حاجة مقبولة اجتماعيا. باعت كيلوتك ولا باعت معناها حاجة من بدنك على خاطر السوم، دونك هي ماهيش مقبولة اجتماعيا. ينجم كي هو يقول الأصدقاء ولا عائلته ولا حاجة يزيد يخليه يشعر بالندم. كذلك من الأثار متاعها اللي هو على صحة العبد الناقل واللي أعطاه العضو متاعه، خاطر انك تنحي عضو من جسم الى جسم ماهيش عمليه سهله كما هي يستخيلها العبد اللي يطمع والا اللي يحب على الربح السريع. العملية لازمها متابعة مثلا بعد العملية عن طريق الطبيب وإلا العبد اللي عمل العملية، واللي هي كان ما تصيرش المتابعة الصحية اللازمة واللي معناها اللي سبيسيفيك للعضو هذيك. برشا أمراض تنجم تظهر كما التهاب الكبد سي، التهاب الكبد بي، زاد عنا مرض آخر اللي هو فيروس نقص المناعة. هذوما أمراض تنجم تجي نتيجة عدم توفير الرعاية الصحية بعد نقل عضو من جسم إلى آخر، واللي هما ينجموا فما أمراض منهم اللي نقصوا مناعة الجسم، الأمراض كما السرطان عافينا وعافاكم الله، وينجموا بعد مدة كان صير نزيف ولا مش رعاية كاملة ينجم الشخص قدرته على أداء وظائفه في المجتمع تنقص، وفما حالات اللي هما يتوفوا معناها كغيمة. تفضل دكتورة. حبيت نضيف كلمة زيادة هي الخوف من القانون والعقاب، لأنه هذه صارت في الواقع، دونك اوتوماتيكمون باش الانسان يكون ديما عنده خوف انه نجم نهار يفيقوا به، ينجم يعيش تتبعات قانونيه، ينجم الناس يحكي مثلا اللي هو خذا والا اللي هو باع، وراهم الحالات هذوما يا خلود صعيب باش يكونوا حكاوا لاصدقائهم واقاربهم، هما بطبيعتهم يعيشوا في حاله خوف من القانون ومن العقاب، لانه عمليه خطيره كيف ما انت اكدت وتهدد الانسانيه، ما تهددش الانسان، تهدد الانسانيه ومن غادي جات الخطوره نتاعها، دونك يقعدوا هما ديما يعيشوا في حاله خوف من العقاب والقانون، وهذا يمكن اللي تسبب لهم في حاله نتاع ندم،
من بعد تليكا ومتاع حاله متاع اكتئاب، ويولي راهو انه الفلوس اللي خداها حتى كل 100 مليون راها ما تجي حتى شيء قدام راحته وقدام الاستقرار نتاعو. وخاصه انه الظروف اللي تصير فيها العمليه هي ظروف غير صحيه، بما انه هو بيع خلصه بالنسبه للتجاره بالاعضاء. حتى من الناحيه الصحيه يمكن التحاليل مفقوده، تنجم يكون حتى الشخص اللي باش يتاجر بالعضو نتاعو حامل لفيروس ما من فقدان المناعه كما الفياش والا الهيباتيت والا غيره، ويتم نقله الى شخص اخر لو ريسبتور هو زاده ما عنده دون مانيير معناتها تري سبونتاني باش ياخذ هيك العضو هذاك، مجرد انه باش يمكن يمنع نفسه من الموت ويواصل في الاستمراريه، وهو ما عندوش فكره اذا العضو في حد ذاته من هل هو ماخوذ من جسم سليم نعم او لا. تقريبا باش يقبلوا او لا، اي اكيد، لانه تقريبا يصير رفض. برشا اشكاليات مازلنا باش نتواصلوا في الحديث الناس اللي تابعوا فينا الكل، لانه توا وقت الاخبار مع زميله هيفا تويتي، ثم يجيكم ايمن زروق في اي اف ام سبور. انتم على ذمتكم الرقم 31 380 1000 و58 550 706. راجعين.